مرحبا يا ولاد، أنا Princess إلسا، واليوم بدي أعمل حفلة عيد ميلاد ل Princess أنا. مين بده يساعدني؟ أنا بدي أساعدك، أنا بساعدك نعمل عيد ميلاد لأنا. آه شكراً. مين كمان؟ أنا بساعدك كمان، أنا بحب أعياد الميلاد كتير كتير كتير. طيب ممتاز. مين كمان راح يساعدني؟ أنا بساعدك. oh wow، أنت كمان راح تساعديني؟ شو حلو. في أي حدا تاني راح يساعدني؟ أنا راح أساعدك كمان. oh wow سندريلا، أنت كمان راح تساعديني؟ wow كتير كتير حلو. سندريلا وقعت شوي. okay، فإيش أول إشي بدنا نعمله؟ بدنا نعمل كعكة. خلينا نحط إشي عشان نعمل عليه الكعكة ونبلش نعمل بالكعكة. رح نعمل الكعكة من الملتينة. خلينا نشوف كيف. بدنا نعمل أول إشي ال base تبع الكعكة عشان نحطه فوق، بعدين بدنا نحط عليه إشي زهري كتير حلو. نعمل هيك، نحط عليه الزهري زي هيك عشان يبين زي كأنه كعكة كتير حلوة. بدنا نعمل cupcakes كمان، هيك طابات صغيرة عليها أبيض وزهري، بدنا نحطهم هنا عشان يكون شكله كتير حلو. أوه oops، أيوة كتير حلو. وكمان بدنا نحط كمان cupcakes صغيرة، بدنا نحط هون وهون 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 وهون. wow، بس الكعكة بدها شمعة. خلينا نحط شمعة على الكعكة من فوق. هاي الشمعة، wow شمعة كتير حلوة على الكعكة. أظن كعكتنا صارت جاهزة، شو رأيكم؟ كتير حلوة، أنا حبيتها. وأنا كمان كتير حبيتها، كتير ممتاز. Princess إلسا، شو رأيك أنتي؟ الكعكة بتجنن، يعطيكم ألف عافية، أنا كتير مبسوطة. هلأ بدنا نستنى Princess أنا ونعمل لها مفاجأة. wow، هلأ بدها تيجي Princess أنا، رح تيجي بالحصان. wow wow، شو هالكعكة؟ surprise! oh wow، عشان عيد ميلادي؟ عشان عيد ميلادك Princess أنا. حتولعوا لي الشمعة؟ أطفيها أنا؟ آه لازم. okay يلا نغني كلنا مع بعض. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Princess Anna, happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة Princess Anna، سنة حلوة يا جميل. okay بدنا نطفي الشمع. جاهزة Princess Anna؟ جاهزة. اتمني أمنية. okay. مرحبا يا أصحابي، ما تنسوا تكبسوا like و subscribe، اضغطوا على الصورة عشان تحضروا الفيديو الجاي.